المحافظ اللواء محمد الشريف. سيادة المحافظ مساء الخير. مساء الخير يا فندم ومساء الخير على السادة يعني المشاهدين. أنا عارفة إن أنت في الشارع وعارفة إنه يعني حضرتك تكلموني بس كنت الحقيقة في أنا عارفة الشارع، ولكن يا دوب عرفت دلوقتي على طول، فأنا موجود معاكم. يعني إيه الوضع دلوقتي؟ هناك أماكن تعرضت لأضرار كثيرة، سموحة، سبورتنج، الإبراهيمية، المشاهد بصراحة سيادة المحافظ لا تبدو كما تحدثنا بالأمس. اولا احنا ده ثالث يوم في نوة المكنسه، وهو يوم الحمد لله يعني مر على خير. خليني اقول لك الامطار بدات من 5:30 صباحا بشكل متقطع لغايه الساعه 7:30 8، ثم استمرت لغايه 11:30 بشكل مستمر وبشكل قوي جدا. وزي ما بلغنا وعرفنا من الارصاد ان اكبر واتقل نوة للمكنسه على مدار السنوات اللي فاتت كانت النهارده. طبعا حصل حاله من الاعاقه المروريه والشلل المروري في العديد من الميادين الخاصه بمحافظه اسكندريه وبعض الانفاق والكباري، وده عمل نوع من الشلل للحركه المروريه لمده ساعتين لساعتين ونص. مجرد ما انقطعت الامطار وتوقفت كانت الساعه 12 الا تلت، بدات الحركه المروريه تعود وبدا محطات الطلمبات عندنا تشتغل بقوه، وخلال 3 ساعات الحمد لله الميه او اسكندريه كلها كانت تكاد تكون الامور عاديه جدا. تبقى عندنا منطقه سوق شديه ودي خلصناها بعد المغرب، وشارع النقل والهندسه وهو شارع كبير جدا ومن الشوارع الجديده لازلنا شغالين فيه لغايه دلوقتي. خليني اوضح صوره للمواطنين. احنا النهارده كميات الامطار اللي نزلت تجاوزت الطاقه الاستيعابيه بعده اضعاف، وده ادى ان الميه تبقى موجوده في الشوارع. هذا الامر خارج عن ارادتنا، لا نملك فيه احنا كمحافظه او كشركه صرف الصحي نعمل تجاهه اي حاجه. انا عندي طاقه استيعابيه عاوز اوضحها للمواطنين. يا ريت. يعني الطاقه الاستيعابيه كام يا سياده المحافظ؟ انا هقول لحضرتك حاجه استاذه لميس. كوبايه ميه قدامك وانت فرغتي من الازازه لغايه ما الكوبايه اتملت. اللي هتفرغيه من الازازه بعد ما الكوبايه اتملت هيروح فين؟ هينزل على المكتب. هو ده الطاقه الاستيعابيه للكوبايه. انها فهو طبعا احنا عندنا كميات امطار رهيبه زياده عن الطاقه الاستيعابيه. المحطات الطلمبات ما تقدرش تستوعب، فلازم تتوقف. ففي الفتره دي الميه بتزيد في الشوارع والميادين الرئيسيه والشوارع الرئيسيه. تمام. منذ قليل أنا كنت بقول أنه هذا الأمر فوق طاقة الأجهزة المحلية وطاقة محافظ أو طاقة شركة صرف صحي، لأنه زي ما حضرتك بتقول في طاقة استيعابية، لكن لابد من التخطيط يا فندم. ودي قضية دولة وقضية حكومة، مش قضية حضرتك بس أو المحافظة بس. التخطيط يعني الصرف الصحي في الإسكندرية أو صرف الأمطار. الإسكندرية مدينة ساحلية، الإسكندرية تتعرض لنوات، التغيرات الجوية خلاص كميات المطر بقت زيادة، دي مش أول مرة نشوف هذه الكميات. فبالتالي هل هناك خطة بقى؟ مش كل سنة هنيجي نشوف هذه المشاهد. هل هناك خطة للبدء في جزء نبتدي يعني نزود الطاقة الاستيعابية للصرف؟ أكيد طبعا. لازم عاوزين نقول حاجة مهمة أستاذة لميس، وبرضه أهلنا في اسكندرية يعرفوها. احنا على مدار 25 30 سنه فاتت، والمساحه العشوائيات اللي كانت موجوده والبناءات والابراج اللي اتبنت دي كلها اتبنت بشكل مخالف، وعملت توصيلات غير شرعيه من الابراج دي للصرف الصحي الطبيعي الخاص بالمحافظه. ده اثر على البنيه التحتيه وتهالك الشبكه الخاصه بالصرف الصحي. ويمكن انا بكرر معالي الرئيس او فخامه الرئيس امر بمليار و300 مليون جنيه لصالح اسكندريه لتطوير الشبكه. شركه الصرف الصحي بالتنسيق مع الهيئه الهندسيه للقوات المسلحه بالتنسيق مع وزاره الاسكان بيعملوا على تطوير الشبكه. يعني هل بدأ انفاق هذه الاموال؟ يعني اذا كان الرئيس امر بهذا المبلغ، هل المبلغ ده اتصرف؟ هل بالفعل حدث جزء من هذا التطوير ولا لسه العمل جاري ولا ايه يا فندم؟ العمل بدأ بالفعل.
احنا عندنا مناطق برضو زي ما قلت لحضرتك يمكن بالامس، احنا عندنا 125 نقطه ساخنه في اسكندريه بتتجمع فيها الميه في الفتره بتاعه النواه. السنه دي 107 فقط. خليني اقول لك النهارده النوه في مدينه اسكندريه كان عندي 62 نقطه فيها تجمع مياه. بس المشهد مش تجمع مياه عادي، ده انا عندي عربيات غرقانه وعربيات تحت الميه، ويعني يعني المشهد صعب شويه سياده المحافظ، مش مجرد حتى عطله في المرور. اكيد يا فندم لازم يحصل الكلام ده في النواه الثقيله اللي زي كده، لازم يحصل مداخل مطالع المنازل ومطالع الكباري. الانفاق اللي موجوده وبتبقى منسوبها اقل من المنسوب العادي، كل ده لازم. ده غير الانفاق، احنا هنا جنب نادي سبورتنج. طب جنب نادي سبورتنج يحصل ليه كل الميه دي؟ منسوب الارض يا فندم استاذ رميس، منسوب الارض اقل كتير من منسوب الارض في الناحيه الثانيه، فالميه بتنجرف بتبقى على سور نادي سبورتنج. لكن الاهم دلوقتي ممكن تساليني تقول لي عندك ايه غرقان في اسكندريه الان؟ طيب في يعني الصور دي كانت الصبح والظهر والعصر. مفيش شارع واحد وانا بتكلم دلوقتي غرقان من الشوارع الرئيسيه والميادين العامه في اسكندريه، باستثناء شارع النقل والهندسه. خلال 3 ساعات هيبقى جف تماما. فلا يوجد شارع واحد في الاسكندريه الان، واحنا الساعه اهو دلوقتي 10 بالليل 10 مساء، لا يوجد شارع في الاسكندريه غارق بهذه المشاهد ما عدا شارع النقل والهندسه. اوضح كمان، انا بتكلم على جميع الشوارع الرئيسيه اللي في اسكندريه والميادين العامه اللي بيكون فيها الحركه المروريه. الشوارع الفرعيه او الشوارع الجانبيه لا عندي فيها امطار، ولكن تراكمات وليس غرق زي اللي احنا شايفينه ده. كون ان احنا نقدر هذه الكميات من الامطار نصرفها خلال 3 ساعات وتعود الحركه المروريه لاسكندريه، ده انا بعتبره انجاز قوي جدا. تعرفي حضرتك لو الامطار دي العام الماضي او اللي قبله كانت بهذا الكم في نوة المكنسه، كنا هنقعد 48 ساعه ل 72 ساعه عشان نصرف الميه دي. السيارات اللي طبعا غرقت وباظت دي، تفتكر حضرتك يعني دي يعني ممكن يكون مؤمن عليها؟ وهل مثلا في فكره تعويض؟ هل في فكره خاصه لو تاكسيات، لو حتى ملاكي او كده يا فندم، ولا بتعتبروا دي كارثه طبيعيه؟ معلش، سواء ان احنا يهمنا اهل اسكندريه وشعب اسكندريه اكتر من اي حاجه فيها صالح شعب اسكندريه احنا نقف معاهم. صدقا لو في اي تعويضات احنا ممكن نعملها هنتصرف فيها فورا. هيبقى في تنسيق، اي حد مضار يشرفنا في المحافظه ونشوف الاجراءات اللي ممكن نعملها ايه ونقف معاه. منظمات المجتمع المدني النهارده كانت واقفه معانا بشكل جيد جدا. الناس اللي عندها عربيات بتستخدم لشفط المياه من منظمات المجتمع المدني جابت العربيات بتاعتنا وساعدتنا. احنا اصول السيارات الخاص بالصرف الصحي حوالي 110 سياره استخدمناهم. استخدمنا سيارات المنطقه الشماليه، استخدمنا السيارات والبدلات بتوع الخاصه بالهيئه الهندسيه للقوات المسلحه. الجهات التنفيذيه في محافظه اسكندريه بالكامل كانت بتعمل في تناغم وتعمل بقوه رغم الظروف الصعبه اللي احنا فيها طبعا. وانهينا المشكله في خلال 3 ساعات يا استاذه لميس. وده طبعا يعني خلينا نقول برضو حاجه يعني حق كده، الكوارث الطبيعيه قلنا المهم كيف ندير هذه الازمه. الازمه تفاقمت ولازم نعترف بده، ان عندنا ما زال نقاط صعبه في الاسكندريه، لكن من الواضح زي ما بيقول سياده المحافظ ان الوضع دلوقتي اختلف. رسالتك ايه لاهل اسكندريه سياده المحافظ اللي بصراحه ومعاهم حق منزعجين متضايقين، يعني المشهد صعب جدا؟ ماذا تقول لاهل اسكندريه؟ اولا اكيد طبعا يعني انا قلبي مع اهلي في اسكندريه، وانا ربما اكون انا زعلان اكتر منهم، وحزني من الكوارث الطبيعيه دي بيبقى اكتر منهم. بطمنهم ان اسكندريه في قلب وعقل فخامه الرئيس، وله تعليمات واضحه جدا التخفيف عن المواطنين. المبلغ اللي وصلنا
للصرف الصحي لاستخدامه مبدئيا في تطوير شبكه الصرف الصحي في اسكندريه مبلغ كويس، ولا زال هناك مبالغ هتيجي ان شاء الله في الفتره القادمه. باكر ان شاء الله احنا مدين اجازه لجميع المدارس والمعاهد الازهريه والعاملين فيها الموظفين عشان ندي فرصه، وكمان ايضا للمصالح الحكوميه بالكامل اللي هي الجهات التنفيذيه اللي تابعه للمحافظه، عشان ندي فرصه لعربيات الصرف تاخد الميه اللي موجوده في الشوارع الجانبيه والمناطق المتاخمه لاسكندريه. عندي لسه غرب اسكندريه والعجن وهانوفيل عندنا ميه كتير متراكمه. العزب اللي موجوده على حدود اسكندريه فيها ميه متراكمه، كل ده احنا متابعينه وعارفينه، عربياتنا كلها هتشتغل عليه خلال ال 48 ساعه ان شاء الله تكون اسكندريه نعم. نشفت باذن الله. يمكن احنا محتاجين بس نسرع من وتيره اصلاح الصرف الصحي وتوسيع الطاقه الاستيعابيه للصرف الصحي، علشان هذه النواه جايه. التغيرات في المناخيه خلاص اصبحت واقع، فيمكن محتاجين بس يعني ندفع في الاصلاحات والتوسعه في الطاقه الاستيعابيه للصرف الصحي، وواضح انه الفلوس موجوده يعني نتمنى انه بس نسرع شويه في هذا الاطار. بشكرك سياده المحافظ، سياده اللواء محمد الشريف محافظ الاسكندريه. انا عارفه ان انت موجود في الشارع. الناس لما بتشتغل لازم نقول لها شكرا، يعني برغم المشهد الصعب ده حتى لو كنا منزعجين واحنا كلنا منزعجين، بس الناس تعمل مجهود كبير، مش قاعده في مكاتبها، فلازم برضو نحيي هذا المجهود ونقول مرة أخرى الاسكندرية تحتاج نظرة شاملة، مش بس عن نوة ولكن نظرة شاملة للاسكندرية.